اليوم رح ناخد الأفعال اللي بتجي مع ال Akkusativ والأفعال اللي بتجي مع ال Dativ. Verben mit dem Akkusativ و Verben mit dem Dativ. شوفوا الفيديو للأخير واحفظوه عنكم لأنه حأشرح شرح مفصل مع جمل وأمثلة. رح نبلش مع الأفعال اللي بتجي مع ال Akkusativ. كتير كتار، بس أنا حنحط جمل بسيطة لحتى أنتو تحفظوهن، وكل مرة بنضيف، ما بدنا كل شي فرد مرة، تمام؟ أول شي عنا bauen يبني، er baut ein Haus هو يبني منزل. Erreichen، ich erreiche mein Ziel، أنا وصلت لهدفي. Bitten، wir bitten unseren Nachbarn، نحن سألنا جيراننا. Lieben، ich liebe meine Geschwister، أنا أحب أخوتي. هلا الأفعال اللي بتجي مع الجمل اللي بتكون لأن das هي أغلبها بتكون Akkusativ. عنا ärgern، er ärgert mich dass، هو بيزعجني لأن. Beleidigen، es beleidigt uns dass، إنه يسيء لنا لأن. Machen فعل يفعل، es macht mich froh، هذا إنه يسعدني. Es macht mich traurig، هذا يحزنني. Es macht mich fertig، هذا بينهيني لأن، تعليل يعني. Erschrecken، es erschreckt mich dass، إنه يخيفني لأن. شايفين أغلب الجمل اللي بتجي مع das بتكون Akkusativ. Es freut den Kunden، فعل freuen يرضي، هو يرضي، إنه يرضي الزبون. هلا الأفعال اللي بتجي مع ال Dativ هن أنا قسمت لكم إياهم. عنا حواس Sinne، entgehen يفوت أو بيمرق. Seinen Blicken entgeht nichts، يعني مثل بالعامية ما في شيء بيمرق عليه أو ما في شيء بفوته، ما في شيء بيروح من عيونه، يعني ال Blicken النظرة تبعه، يعني بيلقط كل شيء. Schmecken طعم، die Suppe schmeckt mir nicht، الشوربة ما حبيتها يعني، أو طعمتها ما عجبتني. عنا تاني جدول اللي هو Gefühle. عنا Sinne Gefühle، ال Gefühle عنا مثل leid tun يؤلم، das tut mir leid يعني مثل إنه هذا يؤسفني أو متأسف. Wehtun يوجع، das hat ihm sehr wehgetan، هذا كتير أوجعه يعني عمل له وجع. Äußerungen هي التصريحات. عنا antworten، antworte mir جيبني أو أجب علي. Danken مثل يشكر، ich danke dir أنا أشكرك. Zustimmen اللي هي يوافق على، مثل يكون في حديث بين اثنين وانت بدك تعمل له zustimmen، يعني انت بدك تأكد على كلامه، انت هذا كلامه مزبوط. مثل مثال dem kann ich nur zustimmen، انه هذا انا بس بوافقه. Aussehen اللي هي يبدو. عنا الأفعال طبعا هدول أنا اللي عم حاطط لكم إياهم، Sinne و Gefühle و Äußerungen و Aussehen، هدول مو إنه أفعال تجي مع Dativ، لا أنا مقسمت لكم إياهم، كل أفعال بخصها شيء، يعني أفعال للحواس، أفعال للمشاعر، أفعال للتصريحات، أفعال كيف يبدو، تمام؟ ما تفكروهم إنه هدول هن ال Dativ قصدي عليهم الأفعال، لا أنا مقسمت لكم إياهم مشان سهولة الحفظ. عنا الكلمة اللي هي ähn، حتى أنا خربطت فيها، ähneln، ähneln يعني يشبه، لسهولة القراءة تبعها، فبتروحوا أنتوا على أي كلمة بتصعب قراءتها عليكم بتروحوا على Duden على الجوجل وبتكتبوا هي الكلمة بتحطوها Rechtschreibung، فبيطلع لكم بيقسم لكم اياها اذا انتم ما عندكم المعجم لسهولة القراءة. مثل هي انا حاط لكم خط احمر، هذا مثل مو شايفينه، شفتوه هذا. ähneln، هيك بنقراها لسهولة القراءة. Sie ähnelt ihrer Mutter sehr. هي كتير بتشبه أمها. Passen يلائم. Die Schuhe passen mir nicht. يعني الصباط أو الحذاء ما ناسبني، ما لائمني، ما إجا مثل ما أنا بدي. Bewegung اللي هي الحركة عنا فعل folgen. Folgen يتبع. Folgen Sie mir اتبعني من فضلك، يعني folgen Sie bitte mir فينا نقول، نحط bitte للاحترام أحسن لأنه أنا هون كاتبتها بالكبيرة. أو bitte خليها تجي بعد، ليش هون؟ Folgen Sie mir bitte للاحترام، اتبعني. Winken يعني يلوح، تمام؟ يعني مثل انه حدا winken انه عم بيلوح هيك بايده، عم بيحركها، عم بيعمل باي. فهون الجملة حطيت لكم اياها، er winkt mir zum Abschied، انه هو مثل عم بيلوح لي بايده انه هو رايح بده يقول لي باي. Miteinander مع بعض، عنا فعل helfen اللي هو hilf mir bitte ساعدني من فضلك. وعنا beistehen مثل وقفوا مع بعض، يعني وقفوا جنبا لجنب، هيك بتجي معناها يعني بالعامية. Steh mir bei وقف جنبي. هدول الاثنين بفعل الأمر لسه ما أخذناه، إن شاء الله قريبا رح أعطيكم فعل الأمر. بنيجي كمان هلا للجدول اللي بعده، كمالة ال Dativ اللي بيجوا مع الأفعال. عنا Zugehörigkeit أو بتنقرا Zugehörigkeit الانتماء. Gehören يعني ينتمي. Wem gehört die Tasche؟ لمين هي الشنطة؟ Kündigen يستقيل. Die Firma kündigt dem Angestellten. الشركة هي أقالت أو أقالت بلا أقالت الموظفين. Gedanken تفكير، عنا الجدول اللي بعده. عنا فعل einfallen محذوف. Sein Name fällt mir gleich ein، يعني أنا اسمه كان بعقلي بس راح هلا، أو انحذف أو ضاع أو ما عاد لقيته، هيك بيجي معناها. Entfallen، sein Name ist mir entfallen، يعني نسيت اسمه خالص بالكامل. وآخر جدول حطيت لكم إياها بال Bewertung اللي هي التقييم، عنا nutzen وعنا schaden. Nutzen هي يستخدم، حطيت لكم جملتين. Das nutzt mir gar nichts، يعني هذا ما إلي فائدة فيه. أو أعطيتكم جملة تانية اللي هي der Rat nutzt ihm nicht viel، يعني هو ما استخدم النصيحة كتير. Schaden اللي هي تلف أو يؤذي. عنا Rauchen schadet der Gesundheit. الفعل Rauchen، الفعل schaden كمان Dativ، فالتدخين مضر بالصحة. فاحفظوا ال Dativ، أكدوا انتوا على الأفعال ال Dativ لأنه محدودة بتجي، ما بتجي مثل ال Akkusativ. ال Akkusativ أغلب الأفعال هي تتبع لل Akkusativ، فإذا أنتم ما لكم مراء كتير بالحفظ فركزوا على أفعال ال Dativ لسهولة التذكر، ساعتها بتعرفوا.